عفسه جديدة، شوفوا العفسة اللي زادوا جابوها. شوفوا خوتي، انا اول مرة نسمع بها. قالت لهم الرعايشه. وش هي الرعايشه هذه؟ شوفوا واش راهي تقول هذه. انا دوختني، كنش نهار مانيش عارف واش راح ندير. اسمعوا. Les rois, les princesses et tout يلبسوا les couronnes، وهذا c'est un clin d'œil. حنا دائما نعتزوا بالثقافة الجزائريه، donc تشوفوا في هذا الفرخ هكا اللي راهو يبوجي، هذا في ثقافتنا وفي تقاليدنا يعيطوا له الرعايشه. رعايشه، وش هي الرعايشه هذه؟ سمعتوا بها من قبل خوتي؟ انا السنة انني في عمري 30 سنه، الحمد لله، بعد عمر طويلة زكارة فيكم، بصح اول مرة نسمع به، اول مرة نسمع به. بكري زمان كانوا يحطوه فوق راس العروسة ويخليوها تمشي ويشوفوا لا كان رعش بزاف وبوجه بزاف، يقول لك آه بالك الطفلة هذه ماشي رزينه et tout، و au contraire. ضحكتينا، قتلتينا بالضحك. صامتين صامتين من واحد الدرجة، ما خليتوش غيركم ياكل معكم الخبزة. والله إلا حالة. السلام عليكم.